عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده دايوغ. دابا يعني لا فورماسيون ديال كومبيوس فرانس ديجا يعني بور لي كيف ما قلت لكم في لا فيديو اللي فاتت، بور الناس اللي غيدفعوا ال L2 حتى ال M2 راها بدات يعني لو 26 نورمالمون نوفمبر. دوكو دابا هاد لا بيريود اللي نتوما فيها هي لا ريشيرش على ديال لا بون فورماسيون اللي غادي تقبلكم، واللي نتوما غادي ترياليزي لكم لو بروجي بروفيسيونيل ديالكم ولو بروجي ديتود دابور. وبزاف فاش قلت لكم يعني في لا فيديو اللي فاتت قلت لكم بلي خاصكم تاخذوا الوقت ديالكم وتختاروا مزيان. بزاف الناس قالوا لي كيفاش غادي نقلبوا، ما عرفناش، شرحنا حاليا كيفاش غادي نختاروا. يعني كاينين بزاف ديال لي فيل، كاينين بزاف ديال لي فورماسيون، اي كيقولوا لي كيفاش غنعرفوا بلي راه هاد لا فيل سي اون بتيت فيل. يعني حنايا كاينين دي فيل ميم اللي ما كنعرفوا عليهم حتى شي حاجه، لا بلوبار دي جون كيعرفوا غير لي غراند فيل. دونك يعني كيسولوني كيفاش نعرفوا راه سي اون بتيت فيل ولا لا، واش سي اون غراند يونيفرسيتي، واش سي اون يونيفرسيتي لي بيان ريبوتي، واش كتقبل ولا لا. المهم انا غادي نعطيكم كلكو انديس وكلكو يعني كاركتر اللي يقدر يخليكم يعني تختاروا ديك لا فورماسيون ولا لا، وكيفاش تقلبوا على لي فورماسيون اللي غادي يعني اللي نتوما باغيين واللي غادي يقدروا يقبلوكم. و فوالا، او ميم طون غادي نهضر على ديك لا بارتي ديال لاستوس اللي كنت ديجا هضرت عليها، ديال انكم تكونتاكتيو لي ريسبونسابل دو لا فورماسيون دي فورماسيون. حيت بزاف الناس كيسولوني كيفاش غادي نلقاو الكونتاكت ديال الريسبونسابل، بارفوا ما كيكونوش دايرينو في السيت. المهم انا غادي نحاول نشوفوا معكم هذه القضيه. فوالا، دونك اول حاجه بعدا يعني نتوما فاش كتبغيو تجيو تقلبوا كتشوفوا لا ليست دي زيتابليسمون. دوكو انا غادي نهضر في هاد لا فيديو على الناس اللي باغيين يدفعوا للونيفرسيتي، يعني الفاكولتي. الناس اللي باغيين يدفعوا لي زيكول خصهم يقلبوا على ان سيت اللي فيه لي زيكول. المهم انا لو سيت اللي كنت كنقلب فيه انا يعني ملي كنت باغيه ندفع واللي عجبني بزاف هو هاد لو سيت هذا. غادي نخليه لكم ابري في لا بار دانفو باش تدخلوا نيشان. هاد لو سيت هذا اللي مزيان فيه انه بعدا هنايا كيف كتشوفوا كيعطيكم لا ريجيون، دوكو ما كتكونوش نتوما عارفين لي ريجيون كاملين اللي كاينين في لا فرانس. دوكو بعدا كيولي عندكم كتولي عندكم اون ايدي على كومبيان د ريجيون كاينه، ولا فوالا يعني شاك فيل في اين ريجيون كاينه بالضبط. حتى الا باغ اكزومبل بغيتو تمشيو يعني لشي فيل اللي قريبه شويه لشي فيل اللي كاينين فيها لا فامي ديالكم، تحاولوا تشوفوا. يعني كاينين بزاف ديال لي كريتير وكل واحد وحسب لوكا ديالو. فوالا هنايا كيعطيكم لي نون دي فيل، وهنايا كيعطيكم لي زونيفرسيتي اللي كاينين. واللي كيعجبني اكثر في هاد لو سيت هذا انه كيعطيكم حتى لي ديسيبلين اللي كاينين. يعني نتوما كتعرفوا نيشان واش ديك لونيفرسيتي اللي غادي تدخلوا السيت ديالها واش فيها لو دومين ديالكم ولا لا. يعني بلا ما تبقاو تضيعوا الوقت. بارفوا كنت قبل ما نعرف هاد لو سيت هذا كنت كندخل وكنقلب في دي زونيفرسيتي وكندخل لي فورماسيون ابري ما كنلقاش بلي عندهم اصلا لا فورماسيون ديال المات. دوكو كنكون ضيعت الوقت. الوغ هنايا كتكون عارف يعني ملي كيديروا لك سيونس تكنولوجي يعني كتعرف بلي راه فيها لي دومين دو سيونس يعني فيزيك مات اس في تي. فوالا يعني هنايا كيحطوا لكم كلشي بحال هنا مثلا كاتبين توت صافي هنا باري است كريتاي فيها كلشي دلي فال دو مارن كلشي فيها كلشي دلي ديسيبلين اللي بغيتو. يعني اي واحد يقدر يلقى داكشي اللي بغا فيها. المهم واللي مزيان اكثر انه هنا كيعطيوكم لو نومبر ديتوديون اللي كياخدو شاك اني باغ اكزومبل. وهنا تقدروا تعرفوا يعني كديروا اون كومباريزون. باغ اكزومبل الا شفنا هنايا يونيفرسيتي دو ستراسبورغ 43000 و يونيفرسيتي دو اوت الساس دايرين 8000. دوكو راه كيبان يعني بلي راه كاينه اون غون ديفيرونس، بلي راه هادي سي اون بتيت يونيفرسيتي وهادي يونيفرسيتي دو ستراسبورغ اللي بيان ريبوتي. هنا كتعرفوا واش لونيفرسيتي كبيره ولا صغيره. مهم هنايا تقدروا ديروا يعني تعرفوا واش سي اون بتيت فيل ولا سي اون غروند فيل. دايوغ المهم هادشي بغيت نقول لكم. ولكن انا اللي ما كنصحكمش انه هاد السيت هذا وما تدخلوش لهاد لو سيت نيشان، حيت هاد لو سيت هاد نيشان الا دخلتوا ليه كيجيني شويه غادي يخربقكم. ما كتلقاوش فيه، ما كتمشيوش نيشان داكشي اللي بغيتو. ولكن اللي غادي ينفعكم انه من بعد ملي غتشوفوا هاد الشيء تعرفوا باللي راه هاد لونيفرسيتي فيها لا ديسيبلين ديالكم. غادي تشوفوا غير لو نون ديال لا فيل اللي بغيتو تدخلوا ليها. ابري تمشيو وتكتبوا. انا باغ اكزومبل حيت بغيت نوريكم في السيت ديال لونيفرسيتي دو روان اللي كنعرفو مزيان، حيت انا دايوغ الناس اللي كيسولوني فين نتيا وشنو كديري. انا جو سوي ايتوديانت في لونيفرسيتي دو روان ديرنيير اني دو ماستر. مهم هنايا كتكتب باغ اكزومبل درت دو روان
وزيد حداها من الاحسن فورماسيون باش نيشان كيعطيوك لو ليان الاولاني كيكون فيه لوفر دو فورماسيون اللي عندهم، ميبقاوش يخرجوا لك دي ليان اللي انوتيل واللي غادي غير تضيع فيهم الوقت. وانت كيف كتشوفوا ديجا بلي راه كاينين بزاف ديال لي فيل وكاينين بزاف ديال لونيفرسيتي اللي نتوما يعني خصكم تقلبوا مزيان فيهم، وكل وحده تعطيوها لو طون ديالها. المهم باغ اكزومبل دخلتو غادي تلقاو لو ليان اللي فيه لوفر دو فورماسيون، يعني انا كنوريكم كيفاش تقلبوا باش تلقاو لا فورماسيون ديالكم وشنو لي كريتير اللي من بعد غادي تشوفوا في السيت، غادي تعرفوا واش هاد لا فورماسيون الي واش الي سيليكتيف او با. مهم ان توكا كتهبطوا هنايا باغ اكزومبل هذا غير يعني ان اكزومبل باسكو ماشي كاع لي سيت يونيفرسيتي دايرين بحال ما هكا. المهم ولكن كل واحد وكيفاش ندير لورغانيزاسيون ديال السيت ديالو يعني، ولكن ان توكا لانفورماسيون كتبقى نفسها، يعني راه كلشي كيكتب لوفر فورماسيون اللي كاينين لي دومين اللي كاينين. باغ اكزومبل انا فاش كنت كنقلب على برومي على ان ماستر ديال مات ابليكي. دوكو شنو كندير؟ كنجي كنقلب على سيونس اي تكنيك. الناس اللي غادي يبغيو يديروا لا فورماسيون ديال اس في تي فيزيك مات غتبقاو دائما تقلبوا على سيونس اي تكنيك. لي زوطخ دومين راهم باينين. المهم كتدخلوا تيب دو فورماسيون، هنايا كيخرجوا لكم لي تيب دو فورماسيون اللي كاينين دي يو تي ليسانس بروفيسيونيل ليسانس المهم فوندامونتال. ليسانس ملي كيكتبوا ليسانس ça veut dire ليسانس فوندامونتال ديبلوم دانجينيور ماستر دكتوراه. دونك انا باغ اكزومبل كنقلب على ماستر دونك غنمشي لماستر نيشان فوالا. ابخي كنقرا هنايا كاتبين ماستر ماتيماتيك اي ابليكاسيون ماتيماتيك فوندامونتال. لا انا ما باغاش ماتيماتيك فوندامونتال فوالا. ثانيه موديليزاسيون اي اناليز ماتيماتيك préparation à l'agrégation actuariat et ingénierie mathématique pour la science et la finance. لا انا بالنسبه ليا ديك الساعه يعني هذا كان كيهمني بزاف، ودايوغ هو اللي مدير انا دابا. دونك غادي ندخل لا فورماسيون اللي انا بغيت باش نشوف لي زانفورماسيون عليها. بارفوا كيكون السيت الي بيان اورغانيزي بحال صراحه لو سيت ديال لونيفرسيتي دو روان. و بور هاد لا فورماسيون ديالي يعني الي بيان اورغانيزي مدير لك كلشي لي زانفورماسيون اللي غادي تحتاج. يعني ما الا ما كنتيش محتاجش كاع يعني تصيفط لهم ايميل باش تعرف شي حاجه على لا فورماسيون. بارفوا نو بارفوا كتكون ناقصين دي زانفورماسيون ناقصين دي ميزاجور. وكانت وقعت لي هاد القضيه في لونيفرسيتي دو افغ. ابري غادي نهضر لكم على هاد القضيه ديال الميزاجور اللي كتكون مازال ما دارتش. مي انا كنصحكم اون توكا يعني دون تو لي كا تشوفوا الكونتاكت اللي داير لكم ديال ريسبونسابل دو لا فورماسيون وتهضروا معاه باش يعطيكم لا بلاك اون بلاك ديال الماستر كوم سا الا كانت مدايره اون ميزاجور هو راه كيكون عارف. فوالا هنا كيف كتشوفوا كيدير لكم لا دوري دي زيتود 2 ans 4 semestres accessible formation initiale et formation continue. هذه اشنو كتعني انه تقدر تدخل من الام 1 وتقدر تدخل الام 2 نيشان. فوالا هنايا كيحطوا لكم لي زوبجيكتيف جينيرو. ودايوغ انا اللي بغيتكم تعرفوا هادشي خصكم تقراوه مزيان حيتاش هاد لا فورماسيون يعني وغادي تستافدوا من انكم تقراو هادشي مزيان حيتاش ابري في لونتروتيان ديال كامبوس فرانس الا نتوما هاد لا فورماسيون خساريتوها في الباني ديالكم غادي يسولوكم عليها. وهادشي يعني سي بريفيرابل انكم تكونوا عارفين لي ديبوشي ديال لا فورماسيون وكلشي عليها. compétences acquises par l'étudiant. وهنايا لي كومبيتونس هادو مزيان خاصكم تعرفوا حيتاش هنا هادشي علاش غادي تادابطاو وغادي تبازاو باش يختاروا لو دوسي ديالكم ولا لا. هنا بحال باغ اكزومبل قال لك l'étudiant doit être capable de synthétiser les connaissances et savoir-faire acquis et avoir une autonomie suffisante pour être directement opérationnel dans les différents métiers de l'actuariat, études actuarielles, gestion active-passive, gestion de portefeuille. voilà يعني هاد لي موديول هادو خاصكم تكونوا يعني كتقدروا تخدموا فيهم اليز اوتونوم ما تحتاجوش بزاف اللي يكون معكم ان بروف ايتو. المهم هنايا يعني خصكم تقراو هادشي باش تعرفوا واش لا فورماسيون اللي فوالا. هنا دايرين لكم لي ديتاي. ابري غادي نرجعوا لهاد لو سيت هذا حيت مازال فيه شحال من حاجه مهمه. كيف كتشوفوا هنايا في الجنب حاطين يعني لي زانفورماسيون مهم هنا. ابري هما شنو دايرين هنايا في لو سيت هما دايرين هاد لورغانيزاسيون بحال هكا. كتدخل هنا كتلقى البريزونطاسيون ديال الماستر فوالا. وكيديروا لكم كيفاش تقدروا تدخلوا لهاد لو ماستر افيك لو L3 mathématique pour l'économie باسكو هنايا فرنسا عندهم ديك لا فورماسيون mathématique pour l'économie.
Voilà, sinon, avec une licence maths pure ou bien, voilà, les L3 et M1 sont les plus théoriques mais contiennent des enseignements assurés. L'année M2 se fait, هنايا اللي بغيتكم تركزوا عليها عاوتاني l'année M2 se fait en alternance. ولكن خاصكم تشوفوا مزيان واش هاد l'alternance واش قالوا لكم راها obligatoire. هنا غير قالوا se fait en alternance وسكتوا. كون قالوا يعني obligatoirement en alternance ما تدفعوش ليها نهائيا لحقاش ما كيعطيوش عليها الفيزا. حنايا عندنا في الماستر ديالنا في الام 2 تقدر دير alternance الا بغيتي. عندنا 2 jours par semaine pour les alternants. ما كان يعني الاخرين يعني اللي ما دارش l'alternance ما كيقراش فيها. après كيشرحوا لكم l'obtention du master ما كتعطيكمش لو تيتر d'actuaire. toutefois une convention avec l'ISFA يعني l'ISFA هو واحد l'institut des sciences financières et d'assurance اللي كيعطي لو تيتر d'actuaire كي دايره une convention مع لو ماستر ديالنا. كتاخد لي meilleurs étudiants في الام 1 والام 2 فوالا كيدخلوا en dernière année وكياخدوا تيتر d'actuaire. المهم هنايا حاطه لكم les prérequis اللي قلت لكم ضروري خاصكم تقراوها. prérequis et inscription. Pour pouvoir accéder à la formation, les étudiants doivent justifier d'une licence de mathématiques ou d'un diplôme. هنا فين كتعرفوا خاصكم تلقاو ضروري هنا لو ديبلوم ديالكم. الا ما لقيتوش بلا ما تحاولوا تدفعوا لا فورماسيون. Du coup, كيكتبوا لكم d'une licence de mathématiques ou d'un diplôme équivalent de bac plus 3 ou d'une licence de type MASS. هذه المات داكشي سوسيال statistique ماشي حاجه سوسيال sciences sociales en fait mathématiques appliquées aux sciences sociales. Le L3 mathématiques pour l'économie de l'université de Rouen est particulièrement adapté à la poursuite d'études en master MF. D'ailleurs انا جيت licence mathématiques pour يعني من المغرب و c'était passé alhamdoulilah c'était bien passé العام الاولاني دابا العام الثاني voilà. Afin de faciliter l'insertion professionnelle de l'étudiant et de permettre un meilleur suivi des étudiants, l'effectif de M1 est limité à 15 étudiants. هنا هاد لا فراز هادي بالضبط اللي كتبين لك واش لا فورماسيون الي سيليكتيف او با. هنا باش غادي تعرف يعني واش لا يعني ملي كتلقى باغ اكزومبل 30 هنا دايرين 15 حنا كنكونوا تقريبا واحد 19 ملي كيقولوا لك 15 يعني كيفوتوا ديك 15 واحد شويه ولكن كيفوتوهاش بزاف. ملي كيقولوا لك 30 كتكون عارف ولا 40 المهم ما كيوصلوش 40 صراحه. هنايا لي ماستر اون جينيرال 35 ماكسيموم يعني كتكون في لا برومو. دونك كتعرف هاد لا فورماسيون بلي راها سيليكتيف وبلي صراحه انا فاش دفعت كنت درت لي دو ريكومونداسيون بلي خاصك ترونفورسي لو دوسي ديالك مزيان. Par conséquent, tout étudiant est désireux de s'inscrire à la formation, qu'elle soit titulaire de licence de mathématiques ou de l'université de Rouen ou d'une autre, devra remplir un dossier de validation disponible de l'université. Une lettre de recommandation d'un professeur ayant suivi les études devra être jointe au dossier. Donc déjà, هنايا باش تعرفوا بلي هاد لا فورماسيون دايرين فروع دايرين بانه خاص تكون ضروري lettre de recommandation. d'ailleurs انا كنت راجوتيت لهم une lettre de recommandation يعني خصكم تراجوتيوها وعاد ديك الساعه تقدروا تدفعوا لهم. الا ما كانش عندكم lettre de recommandation من ان بروف ما تقدروش تدفعوا لهاد لا فورماسيون. المهم ابري هنا كيشرحوا لكم غير كيفاش ديروا l'inscription. Si vous êtes étudiant étranger hors Union européenne résidant dans votre pays d'origine, votre pays a adhéré au dispositif Campus France, vous devez vous connecter à l'espace. المهم هادشي حنا نتوما عارفين خصكم تدوزو من Campus France صافي. ابري هنايا حاطين لكم لي كوردوني اللي فاش كنقول لكم انا بلي فريمون هاد لو سيت ديال روان بيان اورغانيزي. فوالا كيحطوا لكم لو كورديناتور النون ديال جون ايفز بروا وابري هنايا يعني لو تليفون كلشي نيميرو تليفون لادريس كلشي اي حاجه بغيتوها. وهنايا ديري لكم لو نون ديال لا سكرتير ديالنا ساندرين بيشار. ابري الا بغيتي ترجعوا لهنايا لي بريروكي ماستر 1 ام اف اوتر ماستر 1. المهم ماشي بور الام 2 الناس اللي بغاو يجيو يدخلوا الام 2 نيشان ديال لا فورماسيون ديالي ديالنا ما خاصو يدخل. ابري هنا دايرين لكم اون بريزونطاسيون تقدروا تدخلوا هنايا نرجعوا دابا للسيت ديالنا. هنايا البروغرام الوغ هنا كتشوفوا كيحطوا لكم لي موديول اللي كاينين وهادشي مهم بزاف تعرفوا الناس اللي يعني باش تعرفوا راسكم لي موديول اللي غادي تقراو. يعني باغ اكزومبل تشوفوا راسكم واش هاد لي موديول هادو غادي تقدروا يعني تنجحوا فيهم. واش كاينين دي موديول اللي ما كيعجبوكمش يعني كثارين دوكو غادي ليسي طومبي لا فورماسيون
يعني كنقول لكم دابا لي كريتير اللي يقدروا يخليوكم يعني تختاروا اون فورماسيون ولا ما تختاروهاش. فوالا هنا حاطين لي موديول اللي غادي تقراو في لي 2 ans. و ابري لو كونتاكت هنايا، ملي غادي تكليكيو على هاد هنايا غادي يعطيكم فوالا، غادي يعطيكم لادريس ميل ديال لو ريسبونسابل ديال البروميير اني دو ماستر اللي هو جون ايفز. ابري نرجعو باش نشوفو لو ريسبونسابل بالام 2 لي بول غاينو مشيو دو فيت. يعني الا بغيتو تدخلوا حتى هو غادي تكليكيو غادي يعطيكم لادريس ميل ديالو. دونك هنا سي بيان اورغانيزي، بارفو ما كيحطوش لي ميل لادريس ميل ديال لي ريسبونسابل. انا غنقول لكم شنو ديروا. بارفو كيكون صافا كيحطوا لكم غير لو نون ديالو. الوغ الا حطوا لكم غير لو نون ديالو كنصحكم تكريو ان كونط في لينكدين وتمشيو تطابيو لو نون ديالو، باسكو يعني لا ماجوريتي ديال لي بروف هنايا كيكونوا عندهم ان كونط في لينكدين، يعني لا ماجوريتي يعني فريمون قليل اللي ما عندوش. دوكو او موان يعني اسيو انكم طابيو تما تقدروا تهضروا معاه تما ولا دومونديو ليه لادريس ميل ديالو، حيت لينكدين سي بروفيسيونيل يعني تقدروا تهضروا معاه عادي. و فوالا سينو الا ما لقيتوش نهائيا يعني لا لو نون ديال لو ريسبونسابل لا لادريس ميل، كنصحكم ديروا واحد شويه ديال ليفور، تمشيو باغ اكزومبل فيسبوك تقلبوا على لو جروب ديال ديك لا فورماسيون. كاع لي فورماسيون يعني في لي زونيفرسيتي كاملين كيكون عندهم دي جروب في الفيسبوك باش لي ستوديون كيقدروا يعني بارطاجيو دي دوكيومون فيها ولا دي كور، يا البروف بغا يعطي دي كور ولا شي حاجه سيبور دي كور. الوغ نتوما دخلوا لدوك لي جروب، حاولوا تهضروا مع لي ستوديون اللي فيها ويعطيكم لي كوردوني. فوالا اي ابري هنايا غادي يديروا لكم اشنو لي ديبوشي اللي يمكن انكم تخدموا ابري هذا الماستر اكتواريا انجينيوري فينانسيير. مهم هما ما عجبينش راسهم هنا بزاف صراحه، ما كتبينش بزاف يعني شنو ممكن دير اكزاكتومون، ولكن في لا بريزونطاسيون راهم دايرين اشنو ممكن تخدم. فوالا هنايا ادميسيون راه ديجا شفنا هذاك الشيء كامل، غير هنا كاتبينو لاكسي اون بروميير اني خصك ليسونس هادي، composition du dossier, relevé de notes depuis le bac, un CV, lettre de motivation bien sûr كديروها في كامبوس فرانس. فوالا هادشي يعني اللي يخليكم تعرفوا هاد لي زانفورماسيون اللي كاينين هنا هما اللي غادي يخليوكم تعرفوا واش يعني هاد لا فورماسيون اللي اديكات لفوتر بروجي بروفيسيونيل اي فوتر بروجي ديتود ولا لا. ابار سا ملي غادي تلقاو لي كوردوني ديال الريسبونسابل سي ميو ملي تكونتاكتيوه في الاول تقولوا لهم بلي بغيتو دي زانفورماسيون على لا فورماسيون، بلي vous êtes intéressé par la formation، بلي genre يعني هاد لا فورماسيون سي هاد لا فورماسيون كي vous intéresse pas d'autre chose. ماشي غير دفعتو يعني باش تمشيو لا فرنسا ايتو، ماشي تقولوا لهم مثلا بغيت ندفع باش نجي نقرا في لا فرنسا، نقول لي بغيت نجي نقرا في لا فورماسيون ديالك يعني اللي انت الريسبونسابل ديالها. ومن الاحسن يعني الناس اللي ديجا دوزو تي سي اف تقدروا الا كنتو جبتو مثلا بي 1 ولا بي 2 وخصكم تشوفوا حتى شحال شنو طالبين. باغ اكزومبل غوان ما كياخذوش قل من بي 2، الا كانت عندكم قل من بي 2 ما كيقبلوش. دونك شوفوا نتوما سولوا الريسبونسابل قولوا ليه واش افيك ان سكور بي 1 واش سا بو باسي ولا لا، باش تيفيتيو انكم يعني تمشي لكم لا شانس غير هكاك. الا عرفتوا من الاول بلي ما غاديش يقبلوكم ما غاديش تدفعوا ليهم وغادي تستغلوا هذيك الفرصه وتدفعوا لونيفرسيتي واحده اخرى اللي يمكن انها تقبلكم. فوالا دونك اسيو تكونتاكتوهم كاملين، تهضروا لهم على التي سي اف، تقول لهم ميم واش زعما واش بغيتوني نصيفط لكم الدوسي بيداغوجيك ديالي. انا كاينين يعني كيف قلت ديجا في لا فيديو يعني ملي كيشوفوك يعني انتريسي هما كيقولوا لك صيفط لينا وابري فوالا وابري تقدروا تهضروا معاهم ميم في لينكدين يعني تبينوا راكم انتريسي، ديروا كلشي باش تبينوا بلي راكم انتريسي. هادشي عادي جدا. فوالا انا هادشي اللي كنت باغيه نقول لكم، وغادي نخلي لكم لو لين ديال لا ليست دي زونيفرسيتي، حيت ملي غادي دخلتوا لجوجل وكتبتوا ليست دي زونيفرسيتي اون فرانس غادي يخرجوا لكم بزاف ديال لي لين، ولكن هاد لو لين هذا هو اكثر واحد انا كيعجبني. او حاجه وحده اللي بغيت مازال نقول لكم ديال جوج حوايج بلوتو. حاجه اخرى ديال بالنسبه لا ميزاجور. دايوغ انا العام الفايت كنت شفت بلي هاد لا فورماسيون اللي كاينه في روان كانت يعني هي نفسها دايرينها حتى في لو افر، كنت باغيه ندفع ليهم انا بجوج يعني لا فورماسيون كانت عجباني 100%. دوكو باش نوغمونتي لي شونس ديالي كنت غندفع لها نفسها في روان او في لو افر.
ولكن ملي كونتاكتيت لو ريسبونسابل ديالها نورمالمون اللي كانوا مدايرين السيت ديال لو افر، قال لي بلي نو، راه ابارتير دو سيت اني ما بقاتش هاد لا فورماسيون في لو افر، غتولي جامبلاسيها واحد لا فورماسيون اخرى فيها لا فينانس ماشي لاكتواريا. دونك صافي، وصيفط لي البي دي اف ديال اللي فيه لي زانفورماسيون على ديك الماستر الجديد اللي كان يلا غادي يتفتح. ملي بغيت نقول لكم اكثر، كاينين دي ماستر كيكونوا يلا غاديين يتفتحوا، تسناو واحد شويه. كاينين دي فورماسيون يلا غاديين يتحلوا، كاين دي فورماسيون العام اللي فات ما كانوش، ولا هاد العام غاديين يوليو. ديكو حاولوا انكم تقلبوا مزيان. او سي تو فوالا. وبالنسبه فوالا هادشي اللي كنت باغيه نقول لكم. وبالنسبه لحاجه اخرى اللي كنت باغي نقول لكم مازال، فاش باغ اكزومبل لقيتو اون فيل يعني لقيتو مثلا نتوما عندكم الحق في 7 شوا بارفوا، يعني حيت كتلقى باغ اكزومبل لقيتو نتوما 15 ولا 10 اللي يعجبوكم، يعني كاملين يعجبوكم وكاملين كيبان لكم بلي تقدروا تقبلوا فيهم. كيفاش تبداو تاليمينيو؟ بداو تاليمينيو باغ دوطخ كريتير. هاد لا فيل واش الي شير، واش لا في فيها شير، واش سي اون فيل دي étudiants ولا سي اون فيل لي كالم بزاف فيها غير يعني لي بيرسون اجي. قلبوا شويه هادشي في جوجل راه كاين. واش سي اون فيل لي فيها لي جوب étudiants. يعني بداو تقارنوا باش تختاروا لي فيل اللي حسن لكم في هذا لو كوتي هذا. واش فوالا واش هاد لا فيل واش غاليه في ناحيه الكرا، واش غاليه، واش الكروز ديالها كيقبل، واش الكروز ديالها عند كبير، واش فيها الكروز ديجا. المهم حاولوا تشوفوا هادشي يعني من جميع النواحي، حيت ضروري ما الواحد ملي كيكون كيقلب كيلقى بزاف ديال لي فورماسيون كيعجبوه، ولكن ابخي نتوما سي ليميتي 7 شوا. حنا كوميم سيتي 15 شوا، واخا هكاك كان كيبان لنا ليميتي. اي فوالا. المهم جو سويت بون كوراج، و فوالا بون كوراج. السلام عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده.